واخا واخا، عرفت، على بالي راح نديرو react. شكوبي، نبداو ب l'intro هو الاول، واللي حاب l'intro دوز عندي انستغرام. هاي مريقله، هيا let's go. ضربنا ال beat جايب بلدير. قلعة تخوف على البوكا. كنا حابة تشوف الأوروطة مع الجيب. جيبوه في فلوكا. ما لعبناش بلي غولات في بحرنا. ما جبنا jet ski. ياق نهار وسكات الليل في رقابك. اسمع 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 اسمع. سخنا الجون. calmement. حنا في دريري calmement، الراب مسقي بظالمة. ماشينا خشينا allemand. بعد خطابين ابا بابا. نكونوا متفقين، انا صراحة كنت راقد. ديدين كالاش la chaîne deuxième rap game في la manette في يد من في يد ديدين كالون، ديدين كالون 16. نكونوا واضحين وضوح الشمس الخاوه ديالي. واخا نقول لك الساط بلي ديدين عنده عيوب، même تراب كينغ عنده عيوب، عنده عيوب بزاف، وكاع les rappeurs صراحة راه عندهم عيوب. واول اول عفسه راح نديروها دوكا اللي هي راح نديرو réaction ولا ديدين كالاش lightweight، كي شغل الوزن الخفيف ولا المهم وزن الريشة. اخطر وزن، وزن الريشة. يعني هنا حاب يقول على روحه ديدين كالاش. ايا ما نطولوش عليكم، like، abonner، partager، واللي حاب اغنية على l'intro يدوز عندنا انستغرام، وما تنسوش تابونيو باش نلحقوا ل 200 الف abonnés. ما خاسر والو اذا درت abonner باش نلحقوا ل 200 الف abonnés. so ما نطولوش عليكم، اتهلا و like، عبز على like وندخلوا direct. حبيبو ديدي كالاش rap game. نكونوا واضحين، la manette في ديدين. لو كان ما كانش ديدين انا راه ماشي نشيت له ولا لو كان ما كانش. اذا قلت les positifs ديال ديدين لازم نقول les négatifs، ولا قلت les négatifs لازم نقول positif، السلبيات والايجابيات. ايا ديدين كانون 16 في يدو la manette. لو كان ما قالش لهم rap game وحط story هذيك وحط clash، ما راحش يتحرك راب ديزيد، راح يظل ميت من العيد لدوكا. شفتي كيفاش الصاط؟ هذا هو ال plan. بلا ما نطولوا عليكم نديروا réaction دابا. سمحوا لنا طولنا عليكم بكثرة الهضرة. ايا اهبط، وزن الخفيف الريشة، يا روح. ديدين كالاش 16، يا 2 دقائق ترى كذا ما كيتحط. انا كاع كنت واقع راقد 7 سوايع باش تحط. okay. ancien نقش تخايل روحو ما يوادر، نخرجوا للزنقه نشوفوا فينا شكون يتقادر. هاي تخيل بزاف بالامريكان، عندك الحق. والفرمل المقامز راح تتبلى بينا، تتشاهد بالرجال، حنا رجال تشاهد بينا فاش. انا ريبوندالو على دايرينك sponsor. وليد الله ما يتعاشر، زامل يحقر اختو باش يطيح واعر. هيا اكدوا لي على اللي يحضر يحقر اختو باش يبان واعر. تراب كينغ عنده اختو او وليد الله ما يتعاشر، زامل يحقر اختو باش يطيح واعر. لا لا، دي قاصحة، عرفتي الا كانت بصح ميمكنش. حكايتك رخص في رخص لازم يعرفوها، وردة في ظهر الصورة نكشفوها، ندخل لك. حكاية الوردة هادي. في رخص لازم يعرفوها، وردة في ظهر الصورة نكشفوها، ندخل لك للصالون ما نلعبش انا في 18، ما نبحرش البالون نيك بتيرا بانا la suite. انا ريبوندالو على ديك ديال نستعرف كي دخلت لك ال 18، وقيلا لا لا نستعرف كي غلطت غلطة، هو قال له انا ما ندخل ما شوف انا ما نشكيش ديدين وقعوا. ندخل لك للصالون ما نلعبش انا في 18. شفتي كيفاش ندخل لك للصالون direct وندير هذيك الدار تاع نديرها داري. بحرش البالون نيك بتيرا بانا la suite، طعمهولك old school تاكلو خضر، في les clips تبومبي الزيت في الحجر، مزيكي كاع صحابو كيلقى من الشر، وليد الحرب. fact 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 fact، كاع حقائق حقائق. بي الزيت في الحجر، مزيكي كاع صحابو كيلقى من الشر، وليد الحرام. تراب كينغ مزيكي كاع صحابك، لا لا ماشي هكا. الزيت في الحجر، مزيكي كاع صحابو كيلقى من الشر، وليد الحرام محلي بالكلبه مقطر، سردوك وجعو قاعو وانت كلا تكترمتك، عوامك راهم يتباعو ثلاثة على رقبتك الاول. شنو هي هادي؟ وانت كلا تكترمتك، عوامك محلي بالكلبه مقطر، سردوك وجعو قاعو. زيد. وانت كلا تكترمتك، عوامك راهم يتباعو ثلاثة على رقبتك. ما فهمتهاش هذه. الاول بال betterave، الثاني بالنشاف، الثالث عامل خواف براسو هابط من الكاف وامبال. هاي جاوب لك عاوتاني ديك ديال بال betterave، عقلتي كي قلتي له حبسك على الحبس هادي. الثاني بالنشاف، الثالث عامل خواف براسو هابط من الكاف one balle، two balles، three balles، تبانو في البولو راح تتناكو بال signal. عريان معنا ما تربيش الريح. بال signal. تبانو في البولو راح تتناكو بال signal. عريان معنا ما تربيش الريش، تشهد بحومة فيها. تما سينياليو بزاف تراب كينغ الجيش تاع ديدين كالاش. je sais pas هاد العفسة انا ما تعجبنيش صراحة تاع ال signal، بقاو يسينياليو في العبد او يبين بحال ماشي هو اللي يبين الضعف ديالو، ال public يبين الضعف ديالو. كيجيو بداو يسينياليو في عبد، انا هادي ضد هاد العفسة هادي، ما تعجبنيش وخلاص. ما تكسيستيش عطاي باين فيكو في الحشيش، انا داير زبي فيهم داير تقود البابيش قد ما تعرف. الله عليك. هذا قال له انا ريبوندالو على ديال هذيك تاع ال bitches، كي قال له تراب كينغ انت تدافع عليهم وتدعمهم، شوش قال له ديدين كالاش؟ باين فيكو في الحشيش، انا داير زبي فيهم داير تقود البابيش. شتي كيفاش؟ قد ما تعرف راب، انا الهضرة ميزان، ياك انا وليد الشعب انت يا وليد الماريكان. اي هذه صراحة عنده الحق في هذه. اي صح شريكي، صح شريكي، صح. كان بلا ما نحكو برا ما انا وين تبان، يا البطريق الصورة الحية فرشوك النسوان. السيبيا made in Algeria. ماشي على السيبيا، على واسمو يا ربي، على تراب كينغ قال لي انت بطريق تما يتمشى كي البطريق واقيلا. بلا ما نحكو برا ما انا وين تبان، يا البطريق الصورة الحية فرشوك الصورة الحية يا شكوب. النسوان. هي النقش الصاعد عندك flow واحد، sujet واحد، هضره وحده. fact هذه حقيقة، هذه الصحة. عنده flow واحد يبقى كي في ال clash يبقى غير بس واسمو même في كاع في التراكات ديالو يبقى غير بنفس ال flow الصاد، من غير ديك بيج اسمها يا ربي بيج شي عفسه نسيت على اسمها. ديك flow واحد، sujet واحد، هضره وحده تعاود، نجيب لك طفل صغير يربي فوق ال old school يبان مقود. رخصك هنايا. عندك public مسروق شغل دولة وعطاتك كاع الحقوق. يا قحجة يا مالا ضربوا ب copyright يا ديدين، ضربوا ب copyright يا خويا. هضره وحده تعاود، نجيب لك طفل صغير يربي فوق ال old school يبان مقودوق، عندك public مسروق شغل دولة. عندك public مسروق كي شغل دولة ومدات لك الحقوق، مدات لك كاع الحقوق. old school يبان مقودوق، عندك public مسروق شغل دولة وعطاتك كاع الحقوق. لا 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 تسمى داك ال public كاع. و déjà قالها تراب كينغ، قال له باللي قال انت مديت لي الوسمو، مديت لي الصح. هنا حاب يقول له باللي ال public تاعك كاع او تاعي انا اللي طلعتك، وتراب كينغ déjà قالها له، قال له باللي انت مديت لي الشهرة وانا عطيتك حماية في الشارع ولا شكوبي. بصح الصح ينقها ال public اغلبية كون ما كانش ديدين ما غنعرفوش تراب كينغ. هذه صراحة انا من عندي. دوق عندك public مسروق شغل دو. mais دابا développa روحو تراب كينغ، شغل جمع جمع شوية تاع ال public يتبعوه هو، ما يتبعوش ديدين كالاش، راك معايا؟ mais في la base نحكيو صح باللي ال public تاع من تاع ديدين كانونسيل اللي مابوني ديدين هو اللي مابوني تراب كينغ. وروحوا نتوما شوفوا برواحكم وحكموا. وعطاتك كاع الحقوق، دبدوب الغوريلا زبدة نوتيلا وعطاتك كاع الحقوق. دبدوب الغوريلا زبدة نوتيلا، دبدوب الغوريلا زبدة نوتيلا. يا محاينك هنا قاعد يحرش بيا في التالي، قاعد يحرش بيا. ما تحكيش على البرارك تا ساكن فيلا. oh shit bro. البرارك نعرفوهم باللي الكاريان، لا لا كيما نقول حنا نقولوا الكاريان في المغرب. قال لي ما تحكيش على البرارك تاك ساكن فيلا. Je sais pas بالك. انا ما عرفتش حكاية ال coulisses وين يسكن طراب كينغ وش فين ساكن معايا. زبدة نوتيلا، ما تحكيش على البرارك تا ساكن فيلا. مادام قال هاد الشيء راهو يعرفو او عشين او عجينت يديه، ديدين كلاش عجينت يديه هذاك. كونوا واضحين، واخا هاد الكلمة ما غتعجبش بزاف الناس، mais المهم عجينت يديه قاعد يشر عليا، دخل على دمك العشيه. عندك راب قديم. مجمع واحد عجينت يدي، عجينت يدين ديدين كاع هكذا تما خانوه وما بقاوش معاه عشران وكاع ولاو يكلاشي وكاع هاك معايا. شغلك هو الارهاب. بو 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 بو. Clash واعر الخو ديالي، clash واعر. وقال له هذيك تاع تعاود الكلمات، هذيك صرات في واسمو، صرات في réaction اللي قبل اللي درتها على طراب كينغ، شتوني ما رياجيتش كاع كيما مداري. المهم وما هادي في les clashs بجوج زوينين، mais كيبان لي انا تاع ديدين زايد شوية نغزال الخوا ديالي، نكونوا واضحين. مانيش نشيت الاولى، نحكي على الكلاشات اللي قبل ماشي هادو، نحكي على ال clash اللي قبل هذاك زايد نغزال الخوا ديالي على ال clash تاع تراب كينغ، نكونوا واضحين parce que قصح له الصاد. هذيك تاع نوميديا كافيه باش تردم لك ال carrière صاحبي. صاحبي بروف عليك نوميديا على الحبس، زعما هاي l'expérience عليك في الحبس، ما تزيدش تحكي بالحبس. L'essentiel clash ناضي، نشوفوا est-ce que يرد ولا ما يردش، الله اعلم. المهم clash ناضي هذا، وهكذا خرايب كاينين خرايب هنا لداخل ال track ما عرفتهمش انا صراحه. هذيك تاع تحكي بالكاريان، انت ماكش ساكن، اكتاك ساكن في فيلا تاني، عندك flow واحد يتعاود صح، تعاود في الكلمات صح. المهم clash ناضي، اتهلا اتهلا. Abonner باش نلحقوا ال 200 الف abonnés شيخ.